كامل قالوا لي تكذبي، ماشي انتي طيبتيها، هذه دوباره مشريه محال الى تاع الدار. انا درتها بالفول، نتوما تقدروا ديروها بالفول ولا الحمص، يعني كيف كيف، ولا طيبوا كل واحد وحده وتخلطوها ديروها فول وحمص. ترنخوا هذاك الفول 24 ساعة، ديروه في ما سخون، ترنخوه في ما سخون. الغدوه تبدلوا له الماء، طيبوه مع مغرف صغيرة تاع خميره الحلويات. نروحوا نحضروا la sauce اللي فيها حوالي 5 الى 6 فصوص ثوم، ومع ملعقتين طماطم علب، مع الهريسه الكمية اللي حبيتوها، مع الكمون والكزبر والملح، ونزيدو شوية تاع الماء فقط باش نجريو هذاك الخليط. وطبعا هنا زيت الزيتون لازم، اللي ما يحبوش يستغنى عليه. هنا عندي فلفل قوجه باش نديرها double حار. بعد ما طاب هذاك الفول كيما شفتوه جا زبدة، نديرلو شوية ملح ونخليه يتغالى نار مهيله، يبقى سخون باش وقت اللي تسقو تلقاو كلش سخون. ديري شوية نتاع هذيك la sauce، ديري فوقها الكمية نتاع الفول اللي حبيتيها، وتزيني بشوية فلفل حار مقطع، شوية طوماطيش، شوية دبشه، والفلفل المرقد. بصحتكم.